عندي. أصدقائي، اليوم غادي نلعبوا هاد ال jeu les animaux sauvages، وبمشاركة كالعادة آلاء وميرال. غادي نفهمكم قواعد هذه اللعبه. هاد اللعبه نلعبوها باننا نجيب كاين هاد les cartes الصغيرة وكاين هادو الكبار. عندنا هاد الكبيرة يكون فيها مجموعة من الحيوانات، وهاد الصغيرة ايضا يكون فيها مجموعة من الحيوانات. هادو غادي نرفدوا وحدين بشكل عشوائي، وهادو ايضا انا غادي نوزعهم عليكم بشكل عشوائي. عندك اللي اول واحد يكمل كاع الكارطه تاعه، واللي يكمل اكثر عدد من الكارطه تاعه هو الرابح فينا. كما راكم شايفين، هاد les cartes قلبناهم. اول حاجة خصنا نختاروا بطريقة عشوائية من هاد les cartes. اختار وحده يوسف. هادي. وانت يا ميرال اختاري وحده. هادي. انا غادي نختار هادي. درك كما راكم شايفين، كل واحد فينا طاحت له بطاقه. غادي نوزع عليكم هاد les cartes الصغار، غادي نوزع عليكم 6 من هادو بطريقة عشوائيه: 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 6، 1، 3، 4، 5، 6. قواعد بسيطه، تقلبوا هادو واول واحد يكمل هو الرابح. ابدوا. ميرال دارت زوج، انا ما طيح لي حتى وحده، ويوسف دار 3، يعني الرابح هو يوسف. yes.